خبر مفرح للمغاربه، هذا الخبر مفرح للمغاربه. المهم دولة جديدة غادي تحيد الفيزا للمغاربه، يعني قريبه 2026 غادي تحيد الفيزا للمغاربه. غنشرح لكم اش من دولة هذه وفين جات، واشرح لكم عليها يعني كيفاش بغات تحيد الفيزا للمغاربه. المهم لا تنسوا ال like، partage، الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، اشتركوا في القناة ديالي باش يبقى يصلكم الجديد، واي فيديو لحتو يوصلكم انتم الاولى. وشكرا للدعم ديالكم لهذه القناه، واشترك في القناة ديالي باش يبقى يصلك الجديد. هذه الدولة اعلنت سلطة لويز قريبا سوف تطبق عن اراضيها الغاء تاشيرة على المغاربه، يعني غادا تعفي المغاربة من الفيزا. هذه الدولة جديدة، أول دولة في 26 اللي غادا تلغي الفيزا على المغاربة. خبر مفرح، أي واحد كيبغي جواز السفر دم يزيدوا بزاف ديال الدول يدخلوا في جواز السفر. جواز السفر المغربي ماشي كيتقدم حاليا دابا راه كيوصل 75 دولة، وراه هاد الدولة هادي اللي غتدخل يولي 76 دولة. غتولي واحد الدول اللي تقدر تزورهم الا مشيتي لواحد البلاصة تقدر تجبر دولة اخرى حداها بدون فيزا، تجبر بزاف ديال الحوايج. تقدر تسافر لهذه الوجهة فقط يعني بدون فيزا، غير بجواز السفر ديالك قريبا ان شاء الله. بالنسبة لهاد الدولة هذه سانتا جزيرة ساحرة في البحر الكاريبي، هي غير جزيرة ولكن دولة مستقلة، وهي جزيرة استقلت عن بريطانيا لسنة 1979. 1979 أصبحت مستقلة هذه الجزيرة عن دولة بريطانيا، يعني أصبحت دولة حرة. اللغة الرسمية في هذه الدولة هي اللغة الرسمية في هذه الدولة اللي هي الإنجليزية، يعني اللغة الرسمية في هذه الدولة هي الإنجليزية. وجهة مثالية لمحبين الطبيعة والبحر والشواطئ البيضاء والهدوء. هذه الدولة هذه من اجمل الدول اللي تقدر تزورهم، من احسن البلايص اللي هما واعرين، الناس اللي كتعشق البحر، الطبيعة، الجزر. هذه الدولة ستصبح بدون فيزا للمغاربة، ويمكن لك كمواطن مغربي حامل الجواز السفر تدخل إلى هذه البلد بدون فيزا. إن شاء الله عن قريب ستسمع الخبر، هذه الدولة بدون فيزا، وغادي تشوفوا. أنا عطيت لكم في هذا الفيديو هذا مدة ديال 4 شهور 5 شهور، إن شاء الله تقدر تسافر إلى هذه البلد بدون فيزا. كتحيد بحال دابا شفنا في 2025 ثلاثة ديال الدول، جوج إفريقيين وواحدة من آسيا اللي هي كازاخستان، اللي حيدوا الفيزا للمغاربة. 2026 دخلت هي سانتا لويز غتحيد الفيزا للمغاربة، وباقي نشوفوا بزاف ديال الدول علاش لا إن شاء الله اللي حيدوا الفيزا للمغاربة. هذا الفيديو أصدقائي المتتبعين الكرام، لا تنسوا ال like، partage، الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. سمحوا لي على هذا الفيديو هذا، راه غير مريض واحد شوية على هادشي هذا، ما قدرتش نطلع لكم شي فيديو اللي هو نزيد نقلبكم على هاد الدولة هذه ولا هذه. بغيت نحط لكم هذا الخبر هذا باش يكونوا المتتبعين ديالي هما الاوائل يشوفوا هذا الخبر هذا. لا تنسوا ال like، partage، والصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. نتلاقاو في شي فيديو اخر لكم احسن الفيديوهات، وشكرا.